Okay. السلام عليكم الاخوان، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الصدمة ديال واحد الخطا ديال واحد الصحفي ديال الكرغولي. الكرغولي جاي يدير live اليوم في واحد القناه، تيقول لها قناة الغد او قناة ما عرفتش شنو القناة بالضبط كي دايره. المهم قناة كرغوليه، وخطا واحد الخطا، بغا يدير بث مباشر وعند راسو راه باقي ما بداش البث، ولكن راه كيتسجل داكشي، والهضره اللي كانت دارت بيناتهم راه تموت بالضحك. تفرسات تفرسوا، غيموتوا بالغدايد اليوم. واحد الغدايد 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 ديال الصح نيت نيت. يبقى تيقول ليه اليوم هضروا على التيكيتات، اليوم هضروا على هذا. انا نتوما تبعوا الفيديو وغادي يعجبكم الفيديو ان شاء الله، وتبعوا الفيديو يعجبكم الفيديو ديروا لايكات. انا نخليكم مع الفيديو ان شاء الله. هذا ال live. ما كانش ال réseau. ندير لا partage، ندير لا partage. هنا اللحظة فين كيتفاهم معاه، تيقول ليه اشنو تقول اشنو تقول اشنو تقول. اسمع اسمع. Flexi flexi ما كاش يا صاحبي. اخو قال لي ما كاينش تيكيات، قال لي يقول تقول ما كاينش تيكيات. اسمع اسمع ثاني، ما كاينش تيكيات. ما كاينش تيكيات. كيتفاهم مع الاخر، كيتفاهم مع الاخر تا هو. اسماعيل. اسماعيل. قال لي الاخر ندومونديو la CAF، قال لي اه. روح بسم الله. بصح راكو هكذا كلمة ماشي بان واحد. كيما رحنا انا انت. من هنا. كزيرو سان. عبدو عندكم. الله يعيشك صحيح صاحبي. قال لي ندوموندي من السلطات المحلية، من السلطات. الاخر يقول لي لا، اسمع اسمع. لا لا، ما هذا ما كان. قال لي ندوموندي من la CAF، قال لي هذا ما كان. Climatiseur نهضروا على الماتش. اذا مرحبا بك خويا، منين جيت؟ جيتوا تشجعوا المنتخب الوطني؟ لكم من سطيف مدينة عين الماء. التيكيات اللي هنا راهم في ستاد راهم ما كانش مرة، ما كانش disponible، soit في ال plateforme ولا توال ستاد ولا في توال l'hôtel، راهم ما كانش les tickets، ما كانش حتى حاجة ticket disponible. لكن الاتحاد الجزائري برئاسة الوليد الصادي دخل في المباراة السابقه، واليوم بحول الله سيتدخل وان شاء الله حيمد لكم. المرة اللي فاتت عطاونا تيكيات 200 ticket دخلوا بها الماتش الاول، المرة ال deuxième دوكا في الماتش تاعنا ال deuxième رانا توال l'hôtel من 8. حيت ديك المرة عطاو 200 ticket، فهمتي، عطاو 200 ticket. دابا تا هما بغاو ثاني يطلقوا، لقاوها من جهتهم الناس بغاو ثاني 200 ticket اخرى ولا ما عرفت شنو بغاو. وهذا هو الخطا اللي وقعوا فيه، وقع فيه مزيان، وغادي يوقع غادي ياكل العصا هذاك الخينا، راه هو هذاك les écouteurs البيضين. الصحفي دار واحد الخطا اللي خطا فيه نيت، خطا من المعقول، من المعقول والله الا خطا من المعقول. يلا هذا هو الفيديو ديالنا والتريند هذا، راه حاولوا ديروا ال partage ولخوتكم ولصحابكم والاصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم باش يطلع هذا الفيديو هذا مزيان. الله يستر عليكم، العز والنصر ديال القصر. يلا مع السلامة والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله.